السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم معايا مع قناة مريم محمد. أنا غيرت الاسم وخليته مريم محمد إن شاء الله. لو سمحتوا قبل ما نبدأ الفيديو الاشتراكات والدعم وتفعيل الجرس لو سمحتوا. النهاردة هنقدم وصفة بسيطة وسهلة وموجودة في كل بيت للسعال والكحة، وإن شاء الله تجيب نتيجة كويسة جدا. هنقول بسم الله. معنا بصلة بنقطعها قطع صغيرة كده زي ما انتوا شايفين إن شاء الله، ومعانا معلقتين سكر. ممكن نستبدل السكر ده بعسل، انتوا براحتكم. هنبدأ ننزل البصل اهو، نحط عليه معلقتين او معلقة يعني كده، معلقة صغيرة، معلقتين صغيرين او معلقة كبيرة، ونقلبهم مع بعض كده اهو. ونغطيهم عشان الريحة ونحطهم في التلاجة لبكرة. احنا دلوقتي بعد العشاء ان شاء الله، بكرة الصبح ان شاء الله اوريكم شكلها. ورجعنا لحضراتكم تاني النهاردة، تاني يوم ان شاء الله. هنشوف بقى اللي احنا عملناه. ده البصل مع السكر اهو اهو. بناخد معلقة من الخليط ده كل يوم الصبح ان شاء الله. ده بيشفي من السعال ومن الكحة، والبصل منشط اصلا لعضلة القلب.